فوت شايفك. شايفك جايك طيارة. طيارة اللي تمصع رقبتك، أنا تركت لك الباب مفتوح لأني بعرفك، كل ما تلاقي باب مفتوح بتفوت. شلونك أنت؟ داعي لك، أنت كيفك طرطور؟ منيح، شو ما في حدا؟ لا ما في حدا، أنا بعت المرأة على بيت أهلها والولد نايم، أمان الدنيا لا تخاف. صحيح بدي أسأل، أنت كم ولد عندك؟ ولد واحد ما في غيره. ولد واحد، قديش عمره؟ 14 سنة. 14 سنة؟ شو اسمه؟ لسه ما سميته. شو 14 سنة ما سميته؟ شو عم تستنى؟ عم بستنى تنزل أحرف جديدة على السوق.